بسم الله الرحمن الرحيم. كيف ما قلت لكم في هذا الفيديو غادي ندير واحد الريزومي شامله لداكشي اللي درنا في الفيديوهات، في جوج فيديوهات سابقه. غتلقاو الرابط اسفل الفيديو ديال الفيديوهات. بطبيعه الحال درت لكم بالديتاي، دابا غندير لكم غير ريزومي باش تقدروا تراجعوا بكل سهوله الامتحان ديالكم. اول حاجه خصكم تعرفوا بطبيعه الحال الثيرموديناميك هي لي شونج ديال l'énergie et de la matière avec le milieu extérieur. السيستم تhermodynamique اول حاجه هي السيستم thermodynamique. الانواع ديالو ولا لي تيب ديال لي سيستم، كاين السيستم اوفيرت مفتوح، فيرمي وكاين ايزولي هي معزول، فيرمي هي مسدود اوفيرت هي مفتوح. اوفيرت يعني با دي شونج، عفوا هي كاين واحد لي شونج يعني كيتبادل مع الميليو اكستيريور لي شونج ديال الماس ماتير بطبيعه الحال، حيت الماتير عندها واحد الماس، عندها واحد نومبر دو مول ديال الماس، وكاين ديال لينيرجي. الفيرمي كاين غير لي شونج ديال لينيرجي، لي شونج ديال لينيرجي. وفي الايزولي با دي شونج. اس بطبيعه الحال ما كاين لا ايشونج في لينيرجي ولا في الماس، يعني ما كاين، معزول نهائيا على الميليو اكستيريور. شفنا من بعد لي فاريابل ديتا اللي هما بي في تي ان اكسيتيرا اللي كيميزو لينا السيستم. بطبيعه الحال الفاريابل ديتا ديال السيستم تhermodynamique شفنا لي تيب ديالهم اللي هما دو تيب انتونسيف و اكستنسيف. انتونسيف و اكستنسيف. انتونسيف كيف ما قلنا داك النهار، انتونسيف بحال بي و تي يعني ما عندهمش علاقه بالماس، يعني واخا تزاد الماس بي و تي ما غاداش تزاد. الا زدتو ام 1 زائد ام 2 ما كتعنيش بي 1 زائد بي 2 نهائيا. حتى الطومبيراتور شي نفس المنطق، الا زدتو جسم على جسم درجه الحراره ما غاداش تزاد، ما غاديش درجه الحراره الاولى زائد درجه الحراره الثانيه. ليكستنسيف بحال ديبون دو ماس، بطبيعه الحال ديبون دو ماس ولا نومبر دو مول، حيت هضرنا على الماس نومبر دو مول نفس حاجه، حيت النومبر دو مول ديبون دو لا ماس. اكستنسيف قلنا بحال الفوليم، الماس، نومبر دو مول، هادو كاملين الا زدنا في 1 زائد في 2، الا زدنا ام 1 زائد ام 2 يعني غنزيدو الفوليم ديال الاولى على الفوليم الثانيه عادي ونجمع. هادو هما لي فاريابل ديتا لي شيف ديالهم. قلنا كنربطو ما بين هاد لي فاريابل ديتا باش الايكواسيون ديتا بي في تي. علاش كنهتمو بغير هاد الثلاثه؟ حيت ان نقدروا نعتبروها كونستانت ونخدموا بهاد الثلاثه اللي هما الاهم في لا تhermodynamique. حيت علاش؟ ايشونج دو لا ماتير عندها علاقه بالبريسيون والفوليم بطبيعه الحال، حيت الا كدسنا الماده البريسيون غادي يتزاد والفوليم غادي يتزاد. طومبيراتور في ليشونج دينيرجي، يعني هذه عندها علاقه بالماتير وهذه عندها علاقه بالانرجي. قلنا هذه هي ليكواسيون ديتا فيها مجموعه من لي فاريابل سواء انتونسيف سواء اكستنسيف. هضرنا على ليكيليبر دان سيستم تhermodynamique. بطبيعه الحال حنا في لا تhermodynamique كنهضروا غير على سيستم thermodynamique، فاريابل ديتا في thermodynamique، équilibre d'un système thermodynamique. قلنا خصو يكون équilibre mécanique و يكون équilibre thermique
mécanique يعني sigma des forces est égal à 0, force extérieure est égale à 0, thermique يعني T constante ولا uniforme, وكاين équilibre chimique يعني nombre de mol ولا الماس كتبقاو كونستانت. هادو هما لي زيكيليبر اللي شفنا. دابا غندوزو لي سيستيم ترانسفورماسيون دي سيستيم عفوا ترانسفورماسيون طبيعة الحال دان سيستيم قلنا كاين يعني ترانسفورماسيون ديال سيستيم ملي كندوزو من ايطا انيسيال فير ايطا فينال. قلنا لي تيب ديال لي ترانسفورماسيون كاينين دو تيب، كاين ريفرسيبل و irréversible. رجعية ولا رجعتها فيها. ريفرسيبل يعني ملي كنمشيو من ايطا انيسيال ليطا فينال، وهاد ليطا فينال هي ليطا انيسيال يعني كنمشيو كنرجعو لنفس ليطا. irréversible هي كنمشيو في جهة وحدة، حنا نقدروا نمشيو ونرجعو هنايا في جهة وحدة يعني لينيسيال وفينال ما نقدروش نرجعو. هادو هما لي ترانسفورماسيون تhermodynamique. شفنا لي ترانسفورماسيون بارتيكولير، شفنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم transformation isocore ou transformation isobar ou transformation adiabatique. هادو اللي غنخدمو بهم هاد العام. adiabatique transformation isotherme يعني T constante، isobar P constante، عفوا هادي ايزوكور هي فوليوم كونستانت، ايزوبار هي البي كونستانت، و ادياباتيك هي الكونتيتي د شالور est égale زيرو يعني ما كاينش ايشونج ديال الكونتيتي د شالور. من بعد شفنا لي كوفيسيون thermo élastique alpha والبيتا والكسي دو تي والبسي. الالفا هي واحد على في لا ديريفي بارابور température عفوا لا ديريفي دو في بارابور تي ا بريسيون كونستانت. والبيتا هادي الوحدة ديالها هي الكلفن موان 1. وهاد الكوفيسيون سميتو دو ديلاتاسيون ايزوبار يعني ا بريسيون كونستانت. هادي بيتا هي واحد على بي دي دو بي sur dt à volume constant. سميتها دو compressibilité isocore يعني coefficient بطبيعة الحال coefficient de compressibilité isocore. سميتو كسيدو تي واحد على عفوا بيتا هي كسيدو تي واحد ناقص واحد على في دي دو في سور دي بي à température constante. وهذا الكويفيسيون سميتو de compressibilité تا هو de compressibilité coefficient de compressibilité isotherme حيت لا température كتبقى constante isotherme. واخر كويفيسيون موان واحد على بي دي دو بي
sur dv à température constante، وقلنا هو الوحيد اللي ما عنده سميه محدده، كنسميو غير coefficient de variation يعني التغير variation relatif نسبي. هاد relatif نسبي وقيلا على ما اعتقد باللغه العربيه، de P يعني de pression en fonction de V بطبيعة الحال à T constante. هذه الوحدة الكلفين موان زان، بيتا الوحدة ديالها تا هي الكلفين موان زان. يعني هاد لي دو فاريابل اللي لاحظتو تيرمو عندهم علاقة تيرمو إلاستيك، هما لي دو الاخرين هادو بالكلفين. هادو لاحظتو هي واحد هي الباسكال موان زان، وهذه هي المتر موان طروه. لاحظتو الاستيك شي حاجه كتجبد، يعني الفوليوم ديالها كيتزاد ولا البريسيون كتنخفض، يعني عندها علاقه بالالاستيك. الاستيك عندها علاقه بكسي دو تي و دو بسي. هادشي اللي كاين في هاد البارتي. الا لاحظتو ما كاينش شي حاجه صعيبه، هادو دي نوسيون ساهلين واساسيين باش تبداو الكور ديال بصح اللي غادي ندوزو ليه ان شاء الله في الفيديو الجاي.